السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الدراري، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. المهم، الا كنت اول مرة كتشوف في هذه القناة اخي الانيق، ما تنساش تابونا في القناة وتفعل زر الجرس باش ديما يوصلك الجديد والحصري ان شاء الله. معنا اليوم عطر رائع جدا، عطر جالب للاطراءات، عطر من اروع عطور ال designer الصيفية اللي هو Polo Cologne Intense. عطر رائع جدا الخوت، هذا البارفان واعر واعر الخوت، بارفان اللي ديال البريستيج وديال الناس ال classe بهذا المعنى الخوت. المهم نكتشفوا العطر الخوت. اولا شكل ال design ديال العطر رائع جدا الخوت، اكتشفوا العطر مباشرة. بسم الله، ما نطولوش الدراري، ندخلوا مباشرة. هذا البارفان راه واعر. هذا العطر يصنف aromatique عشبي منعش، عطر اللي واعر، عطر الخوت ناضي. المهم من بعد ما كيبقى يبرد العطر كتبقى تشم الزعتر، الريحان، البتشولي، نجيل الهند، داكشي واعر الخوت. فيه واحد النوطات اللي الناس اللي باغية تبان classe، الناس اللي باغية البريستيج، الناس اللي باغية بارفان متميز والنوطات ديالو ما منتشراش، فهاد Polo Cologne Intense واعر الخوت، عطر اللي ناضي ناضي بهذا المعنى، عطر مكتبي، تقدر تستعملو النهار كامل، بالليل في هاد الاوقات هادي. فهو عطر aromatique، يعني عطر زوين الخوت، عطر تقدر تشريه وانت بعينك مغمضين، من الرشات الاولين غادي يعجبك. ما فيهش شي نوطات اللي معقدة، بالعكس فيه نوطات اللي واعرة بزاف، متقبل من طرف الجميع. الثبات ديالو يقدر يبقى معاك النهار كامل اخي الانيق، والفوحان ديالو عنده واحد الساعة ونص ولا ساعتين غادي يبقى الفوحان ديالو منوسك بهذا المعنى. صراحة عطر يستحق الشراء، والثمن ديالو حاليا ما بين راه فيها الخوت 118 ميلي، يعني الثمن ديالو غادي نلقاوه في الاسواق المغربية على ما اظن ما بين 750 درهم حتى 1000 درهم، 1100، المهم على حسب البلاصة فين لقيتو اخي الانيق. عطر يستحق الشراء، عطر يستحق كل درهم يدفع فيه. ناضي الخوت، فيه داكشي المكونات ديالو، كما قلت لكم الريحان، النعناع، البتشولي، الزعتر، مكونات عشبية رائعة جدا تجعل هذا العطر أنيق للشعب، الأناقة للشعب الذي يريد، للشخص الذي يريد التميز، للشخص الذي يريد الحضور بقوة. يجلب إطراءات هذا العطر بالجملة. نعم الخوت، هذا العطر علاش؟ لأن النوطات ديالو ما منتشراش، تجعلك متميز. المهم هذا العطر اخي الانيق كنأكد لك شريه وانت بعينك مغمضين. عطر يصلح للفئة العمرية من 20 سنة للفوق، يعني زوين، ما فيه شي حاجة اللي معقدة ولا ما يعجبكش. المهم راه من الاستعمال الاول ديالو غادي يعجبك هذا العطر اخي الانيق، زوين صراحة، ثمنه يشفع له. المهم هادشي اللي كاين في هذا الفيديو اخي الانيق، نتمنى يكون عجبكم هذا الفيديو. ما تنساش تابونا في القناة اخي الانيق، فعل زر الجرس، دير تعليق تحفيزي الا كنتي جربتي اخي الانيق هذا العطر، دير لنا الراي ديالك في التعليق. مازال بزاف ديال المفاجآت، مازال بزاف ديال الفيديوهات. نتمنى ما نكونش طولت عليكم مع الخوت في هذا الفيديو. شكرا لكم على مشاهده هذا الفيديو، الى فيديو اخر ان شاء الله. دمتم في امان الله وحفظه، مع السلامة.